أنا البداية المباركة، صغير فالحجم كبير فالفائدة، طاقة طبيعية بلا إضافات، بدا بيا وخليك متوازن. صغيرة ولكن مركزة، اللوز والعسل فيها مجتمعين. كلني بشوية وغادي تبقى خفيف. خفيف الشكل، ولكن الا غرقاتيني بالعسل تولي ثقيل. ماشي كلشي اللي باين خفيف راه خفيف. شوف اخويا، انا سلو، طاقة رمضان بلا منازع. فيا اللوز والسمسم والعسل، قوة مجمعة في ملعقة واحدة. ولكن الا خليتي الطمع يسوقك غادي نسقك. كلني بميزان وخليك راجل معتدل. شوف ليا مزيان، العسل غارق عليا من فوق لتحت. انا حلو ولكن ماشي لعبه، الا كثرتي مني غادي تحس بالثقل. دير العقل، رمضان ماشي سباق ديال السكر. كنبان منعش في الاول لا، ولكن من بعد غير النفخة والثقل. ماشي كل الفطور خاصو بيا، اختار بعقلك.